طيب لو رجعنا مرة تانية لمصطفى السيد صحفي جريدة المصري اليوم. مصطفى، ايه الجديد المتوفر لديك؟ قام المتظاهرين منذ قليل بالامساك بعدو ثالث من اعضاء اسره نيو فيجن، وقاموا بسحل حوالي تقريبا 200 متظاهر، قاموا بضربه ثم سلموه الى امن الجامعه بكسر الزعفران، مما ادى الى تجمهر الطلاب امام كسر الزعفران مرددين هتافات ضد الداخليه وضد اعمال البلطجه، وحاولوا اقتحام كسر الزعفران من بابه الرئيسي، ثم بعد ذلك هدأ الموقف وظلوا امام القصر يرددون هتافاتهم واغاني الالتراس. طيب يعني كده العناصر اللي تم الامساك بيها 3 ولا 4؟ لا 3 يا فندم، 3. 3 والثلاثه موجودين في مبنى اداره الجامعه بتاع قصر الزعفران. تمام تمام، سلموهم لامن الجامعه في قصر الزعفران. انتهت شكل الخصومه كده مع اسره نيو فيرجن ولا لسه في باقي عناصر بيطاردوها؟ لا، هو الخصومه كلها مع اسره نيو فيجن لانهم بيتهموها باعمال البلطجه، فهم كل شويه بيمسكوا واحد منهم يسلموه لامن الجامعه لحين التحقيق معهم والنظر في هذه القضيه. تمام. يعني في اي تسريبه من داخل قصر الزعفران نشوف يعني العناصر اللي تم الامساك بيها دي هتسلم لجهات امنيه ولا هتهرب من باب خلفي؟ يعني هيتعاملوا معاها ازاي؟ هو حاليا كل ما يقوله الامن انه سيتم التحقيق مع هؤلاء الطلاب، لانهم من ضمنهم طلاب ليسوا من داخل الجامعه من الاساس، وسيتم فتح تحقيق موسع في هذه القضيه، ولن يتم الافراج عن هؤلاء الطلاب الا بعد التحقيق. طيب اي كلام صدر عن اداره جامعه عين شمس؟ يعني في اي حاجه اتقالت على لسان الاداره؟ لا، حتى الان لم يصدر اي قرار رسمي. يعني رئيس الجامعه كانه مش موجود؟ حتى الان لم يصدر قرار رسمي من اداره الجامعه، والحركات المنظمه للمسيره النهارده سيقومون باصدار بيان بعد قليل بعد التحاور بينهم يعبرون فيه عن مطالبهم لحين وضع حل لهذه الازمه. ومن المقرر ان يتم التصعيد لعمل اعتصام داخل الجامعه. ليه طيب هيوصلوا ليه لاعتصام لو كانوا قدروا يمسكوا بالعناصر اللي هم شايفين لحين اقاله عميد الكليه، عميد رئيس الجامعه؟ يعني سقف المطالب ارتفع؟ سقف المطالب بكله، يعني كل ما الوقت بيزيد سقف المطالب بيرتفع. واداره الجامعه ما زالت غائبه عن المشهد؟ تماما يا فندم، هم دلوقتي سقف المطالب اتصعد لاقاله رئيس الجامعه نفسه. طب عندي سؤال اخير يعني يا مصطفى، يعني الولاد او الشباب الطلبه او بعضهم غير مش طلبه خريجين اللي اتمسكوا دول، مين اللي ماسكهم في اداره الجامعه؟ هو احنا لسه عندنا حرس جامعي يعني في امن، ولا ده الامن اللي جه علشان يتعامل مع المسيره؟ لا، هؤلاء الطلاب كانوا طلاب سابقين الجامعه، تم قاموا يعني خرجوا منذ اعوام، ولكنهم يشاركون في الاعمال الطلابيه في انتخابات الطلابيه لمساعده اصدقائهم بالجامعه في الوقت الحالي. بشكرك يعني هو يتم الاستعانه بهم في الانتخابات الطلابيه. بشكرك مصطفى السيد الصحفي في جريده المصري اليوم.